انا هطلع الطاقه اللي انا محتاجها، يعني هطلعها. طب ما هو حلو اهو، هيحرق لي دهون. عندك مناسبة آخر الشهر وعاوز تنقذ الموقف؟ قلت لك الدايت السحري هيخسسك 10 كيلو في الأسبوع. يا ترى الكلام ده ممكن أصلا؟ بغض النظر عن قوانين الطبيعة وقوانين الفيزياء وقوانين العقل والمنطق، طبيعة النظام ده إنها هتمشيك على سعرات حرارية قليلة جدا ما تكفيش أصلا حتى كتكوت، وطبعا ده أقل بكتير من اللي جسمك محتاجه عشان يقوم بوظائفه الحيوية، فطبعا الجسم هيبدأ يحرق أي حاجة قدامه عشان ياخد منها طاقة. اصل انا هطلع الطاقه اللي انا محتاجها، يعني هطلعها. طب ما هو حلو اهو، هيحرق لي دهون. هيحرق لك دهون وبس، هيحرق معاه العضلات ويبوظ لك العظم وحاجات تانية كتير، وهتحس دايما بالصداع والاكتئاب، تقلبات مزاجيه وفقد العضلات، كمان بيأثر على الخصوبه، يعني حاجات هتقعد تعالج فيها سنين، غير طبعا نزول الوزن السريع بيقابله زياده في الوزن بسرعه. طب يعني ايه الحل؟ الحقيقه ان احنا ممكن نخس بكل سهوله لو ماشيين على نظام غذائي مناسب لسني وطبيعتي واحتياجاتي، وكمان التزم باكل صحي ورياضه. احنا متفقين احنا هناخد وقت